مجموع التجارب، لازم نقرا كل العالم لحتى نجاوب، لازم نتحاسب ونحاسب ونمر بشدة لنعرف من هو الصاحب. نحن مجموع التجارب، لازم نقرا كل العالم لحتى نجاوب، لازم نتحاسب ونحاسب ونمر بشدة لنعرف من هو الصاحب. أكتر ناس عرفوا الصح هن اللي عملوا غلط، فكري منيح لما تحطي عحروف حبنا نقاط. أكتر ناس عرفوا الصح.